احنا الجيش الذي لا يقهر، ما عشان كسبوا حربين 67 و48، خط بارليف مستحيل حد يقرب له، ومصر دي لسه بتلملم خيبتها من وقت النكسه. كان واضح تماما ان المعركه مش بس على الجبهه، لا كمان في عقولنا، في الصوره، في الخبر اللي بيقراه الناس. واسرائيل كانت واثقه طالما مصر مش جاهزه نفسيا يبقى مفيش حرب، وكان عندهم سبب قوي يصدقوا ده، لان لو بصينا على مصر ساعتها هنلاقي مصر عامله ازاي. الدوري رجع والاسماعيلي كسب اول بطوله افريقيه في تاريخ مصر والعرب، واحنا بنحب الكوره والناس بتتكلم عن الماتشات والفنانين مقضينها افلام ولا كاننا بلد محتل. بس اللي اسرائيل ما فهمتوش ساعتها ان مصر ما كانتش نايمه، دي كانت عامله نفسها نايمه. تخيل انك في بلد بيستعد للحرب بس بدل ما يخزن قمح بيبوظه وبعدها يصرخ للعالم ويقول الحقوا القمح باظ. ده جنون ولا عبقريه ولا ده نوع جديد من الحروب؟ حروب من غير ولا طلقه واحده، ورغم كده كانت حرب اصعب من الحرب اللي فيها دبابات وطيران. امتى كل ده حصل؟ الفيديو ده هيوريك حرب اكتوبر كما لم تراها من قبل، من زاويه عمرها ما جت في كتاب التاريخ بتاع المدرسه. هنشوف سوا قد ايه لو كل تفصيله صغيره كانت اتغيرت حاجه بسيطه، يوم المواطن العربي مش بس المصري كان ممكن يبقى مختلف تماما دلوقتي. في اخر الفيديو ده هتسال نفسك هل العدو بيحاربنا نفسيا لحد دلوقتي؟ وهل احنا مستعدين؟ ده اللي هنعرفه في الحلقه دي. باين على يوتيوبر؟ ماذا لو ما تنكسناش. الاول تعالوا نروح سوا ل 1967، تاريخ النكسه المهين. في 6 ايام بس اتحولت الشمس في سينا لضباب والبحر الاحمر لمقبره معدات. في 6 ايام بس اتدمرت 80% من قوات الجيش المصري، 80%، وتهجر الاف من سكان مدن القناه، والقناه نفسها اتقفلت واتحبس جواها 15 سفينه تجاريه من دول مختلفه. وساعتها جمال عبد الناصر قال جملته الشهيره وفي لحظه الحلم العربي كله اتدمر. مصر انفصلت عن سوريا ومشروع الوحده اختفى. القوميه العربيه بقت كلمه حزينه وتكسف في التاريخ. وسينا كانت على وشك انها تتحول لدوله مستقله بعد ما بعد ما اسرائيل احتلتها. ولولا النكسه ما كانش هيحصل كل ده. بعد سنه واحده من النكسه سنه 1968 وصل في سينا وزير الدفاع الاسرائيلي اللي كان مشهور قوي ولحد دلوقتي احنا عارفينه، راجل كده بعين واحده اكيد عرفتوه، موشا ديان. عمل مؤتمر اسمه مؤتمر الحسن في شمال سيناء. المؤتمر كان باسم المنطقه اللي اتعمل فيها. ديان جمع اهل سيناء في المؤتمر ده واقترح عليهم يستقلوا بنفسهم ويكونوا دوله لوحدهم. لكن اتاري اهل سيناء كانوا مظبطين اوريدي مع المخابرات المصريه، ما هم مصريين هيظبطوا يعني مع مخابرات اسرائيليه. الشيخ سالم الهرش من قبيله البياضيه طلع وقام اداهم لهم في المؤتمر وقال بصوت عالي سيناء مصريه ولا نرضى بديلا عن مصر وما انتم الا احتلال. ايوه هو قال كده ورفض. عاش اهل سيناء، حب حب حب. هما طبعا ما سابوش الشيخ سالم في حاله. الشيخ سالم بعديها اضطر يهرب للاردن، بس في نفس الوقت بدات مقاومه هاديه، مقاومه من غير ميكروفونات ولا كاميرات. ناس من اهالينا في سينا بيقاوموا وبيختفوا وبيسموهم الاشباح. لكن للاسف عبد الناصر مات بعديها بسنتين بالظبط. وموت عبد الناصر المفاجئ ده كان صدمه كبيره، خصوصا انه مات صغير نسبيا 52 سنه. جنازه عبد الناصر كان فيها اكتر من 5 مليون شخص في شوارع القاهره. ثوره. ومات جمال عبد الناصر وساب المصريين مش عارفين هيرجعوا سينا ولا هيعملوا ايه. وساعتها مصر دخلت في فصل جديد من حياتها مع رئيس الجمهوريه الجديد الخبيث انور السادات. كده انت عرفت السؤال الجاي اكيد عن ايه صح؟ ماذا لو السادات ما حكمش مصر؟ في 1971 مصر كانت بتتنفس واقع جديد. اول دفعه اتخرجت من معهد امناء الشرطه، علب السجاير بقى عليها تحذير التدخين ضار للصحه، والجرايد بتسال ينفع نضيف التربيه الجنسيه في المناهج؟ حتى اسم الدوله اتغير من الجمهوريه العربيه المتحده لجمهوريه مصر العربيه. وسط كل ده السادات كان واقف على المنصه قدام القوات الجويه وقال جمله هزت البلد. اقول بكل امانه ووضوح 1971 هي سنه الحسم. بجد تفتكر كان عنده حق؟ اما الحرب حصلت بعديها بسنتين، ايه اللي حصل في السنتين دول؟ 1971 ما كانش الحسم ليه؟ هنعرف. بس ساعتها الناس صدقوه، العدو صدقه، حتى اللي مش بيهتم بالسياسه صدقه. بس 1971 خلصت ومفيش ولا رصاصه اتضربت. السنه اللي بعدها السادات طلع كده وقال انا كنت ناوي نحسم بس الحرب الهنديه الباكستانيه عطلتنا شويه. وانت مالك يا سادات بالحرب الهنديه الباكستانيه؟ حتى ساعتها الناس بدات تسال هو بيهزر ولا احنا اتهبلنا ولا في ايه؟ فالناس ما سكتتش على الكلام الفارغ ده، لا دول نزلوا اتظاهروا والطلاب في الجامعات اعتصموا وحصل مظاهرات في التحرير. كل الناس ساعتها كانت بتطالب بنهايه حاله اللا حرب واللا سلم اللي احنا عايشين فيها دي. مرحله بتاكل الروح، عايزين نرجع ارضنا يا ناس. السادات ما ردش على المظاهرات بس رد على الاتحاد السوفيتي، وبعد سنة واحدة من معاهدة الصداقة مع الاتحاد السوفيتي قال لهم مع السلامة وطرد 20,000 خبير عسكري وحرق ورقة التحالف الوحيدة اللي كانت ممكن تقف معانا ضد إسرائيل وأمريكا. تفتكر السادات ليه عمل كده؟ قولوا لنا في التعليقات خلونا نفهم سوا، عشان أنا مش فاهمة. السادات ده ما هوش فاهمة. يعني مش بس السادات عمال يقول كلام ويرجع فيه، لا كمان بينه وبين حليفه العسكري مشاكل. الوضع بايظ خالص والكل بدأ يشكك. وساعتها مصر كانت بتسأل سؤال واحد ومهم وقوي:
ماذا لو السادات اعلن الحرب؟ اعلن بقى يا سادات. قرار الحرب بيكون من رئيس الدولة، لكن في مصر 1972 البلد كلها كانت بتغلي، الشارع بيصرخ، الطلبة في الميادين، والجيش نفسه كاتم غل النكسة بقاله 6 سنين. كل مواطن عادي ايا كان طبقته فاكر النكسة ومش ناسيها، وكل مستني اشارة، طلقة، طب خطوة. وسط الغليان ده السادات كان بيلعب لعبة تانية قدام الناس، كل شوية يطلع لهم سنة الحسم. حتى في 72 قال دي سنة الحسم. من تحت الترابيزة بيكلم الامريكان. وفي يوم 2 فبراير 1972 امريكا وقعت مع اسرائيل صفقة طيارات تاريخية، 42 طيارة فانتوم و82 طيارة سكاي هوك، هدية كده، هدية عشان يأمنوا نفسهم بيها. والصفقة دي طبعا بتنقل قوة الجيش الاسرائيلي في حتة تانية خالص، وده طبعا هيصعب المهمة على الجيش المصري اكتر ويزود الفرق في القوة الكبير. بس احنا اولادنا رجالة، طيارات ايه وبتاع ايه. في نفس اللحظة اللي امريكا بتهادي اسرائيل بكل الطيارات دي، جبهتنا ساكتة، مفيش ولا طلقة واحدة. المشير الجمسي نفسه قال ان الجبهة كانت هادية خالص لمدة 1.5 سنة. والجمسي ده مش واحد عادي، ده راجل مهم جدا، ده رئيس هيئة عمليات القوات المسلحة ساعتها. الراجل ده مش بس فاهم، ده صانع تفاصيل النصر، وهتعرفوا عن دوره اكتر بعد شوية. وعشان تفهم الصورة كاملة، السادات كان بيتكلم مع امريكا، لكن امريكا كانت مأمنة مع اسرائيل، قالت لهم ما تقلقوش، مفيش اي مبادرة هتحصل بينا احنا والمصريين الا بمعرفتكم. طب ده كده يعني ايه؟ يعني كده مفيش حل، لا حرب ولا سلم. ومحدش كان فاهم حاجة، حتى قادة الجيش نفسهم بيسألوا ازاي السادات بيقول سنة الحسم وفي نفس الوقت بيحاول يقنع مستشار الامن القومي الامريكي هنري كيسنجر بحل سياسي سري. تقريبا السادات كده ساعتها كان بيحاول يقفل الموضوع من غير حرب، يحاول يلاقي حل سلمي، يعني يمكن اسرائيل تشيل رجليها من سينا بالحسنى، لكن ما كانش فيه تجاوب. اسرائيل ما فهمتش كل محاولاته وما حاولتش حتى تستجيب، فاضطر السادات بعد سنين من المحاولات يروح للزاوية الناجحة الوحيدة، انه يحارب. يعني في اللحظة دي الحرب ما كانتش اختيار، ده كانت اجبار بعد ما كل المحاولات فشلت تماما، كأنها اخر باب في اخر الممر، يعني مفيش اوبشنز. وساعتها الماذا لو اللي كان بيسألها الشعب عن امتى السادات هيعلن الحرب بقت واقع، والسادات ما بقاش عنده اختيارات تانية. تخيلوا بقى لو السادات ما كانش اعلن الحرب، تفتكروا سينا كانت هتفضل محتلة لحد دلوقتي؟ تفتكر لو انت كنت مكانه كنت هتبدأ بالحرب ولا كنت هتجرب زيه وتعمل محاولات؟ قولوا لنا في التعليقات، نحب نتكلم كده ونفهم، شوف هنعمل ايه مع الاسرائيليين. كده بعد ما الحرب بقت الاختيار الاخير، تفتكر مصر هتعمل ايه؟ وهنا نيجي للسؤال التاني، ماذا لو مصر عملت نفسها نايمة؟ في بداية السبعينات اسرائيل كانت بتلعبها صح، قبل مقالات، خطب، وكلهم بيكرروا نفس الجملة. والخطة بدأت بالمستشفيات، كان ضروري نجهز مستشفيات تقدر تستوعب جرحى الحرب، صح؟ بس لو بانت الاستعدادات العدو هيفهم ايه؟ ان احنا بنجهز لحرب، وده احنا مش عايزينه. فكان لازم نغطيها بمسرحيه محبوكه. الجيش سرح دكتور ضابط وقام رجعه يشتغل في وظيفته الاصليه في مستشفى الدمرداش. اول ما الدكتور دخل المستشفى قام قايل ايه؟ التيتانوس بيلوث عنابر المستشفى، يا وزاره الصحه، يا ناس، يا عالم الحقونا. الوزاره قامت جت وقامت اخلت المستشفى بالكامل عشان ايه؟ يعقموها. والموضوع ده ما كانش بس في مستشفى الدمرداش، ده كان في كذا مستشفى تانية. الناس بتقرا في الجرايد ايه؟ فضيحه ميكروب التيتانوس اللي بيقفل مستشفيات بلدنا، لكن الحقيقة ان احنا بنجهز المستشفيات دي للحرب. حلوة صح؟ ملعوبة بس. وقدام مين؟ قدام عيون العالم كله. بعد ما أمنا المستشفيات كان لازم نأمن ايه؟ نأمن السلع التموينية. احنا مش هنجوع الشعب يعني، بس هنخزن فجأة؟ لا طبعا، ساعتها برضو العدو هيفهمها وهيلقطها. فالحل ايه؟ نعمل فضيحة زي فضيحة المستشفى. وفي يوم المصريين صحيوا على أخبار غريبة، مخازن القمح اتسربت فيها المية، والقمح اتحرق، وشوية ويقولوا القمح فيه فطريات. المهم خربنا القمح، باظ القمح. فكده الدولة المصرية غلبانة اللي قمحها باظ هتعمل ايه؟ لازم تستورد، مش عشان الحرب، لا عشان بس الشعب ما يموتش من الجوع. دي التمثيلية والمسرحية اللي عملوها قدام العالم للمرة التانية. لو شايف بقى ان كل ده كان عبقري، استنى عشان المفاجأة اللي جاية، لان كل ده كان بيحصل في العلن. تخيل بقى اللي كان بيحصل في السر، ده كان احمق بكتير، لان اللي حصل جوه الجيش كان اذكى من كل ده. ايه رأيك؟ تحمست؟ ماذا لو مصر عملت اكبر تمثيلية في تاريخ الحروب؟ تقولي هل عملت اكبر تمثيلية في تاريخ الحروب كلها في العالم؟ ولا لا، بس دي بلدي هي. ايوه افشخ. محتاجين نفهم حاجه مهمه لما تيجي عند الحروب، فاهم من الحرب اللي بالسلاح الحرب اللي بتدور جوه عقل العدو وجوه مجتمعه. ومصر في اوائل السبعينات كانت عندها مهمه شبه مستحيله، ازاي تحارب والعدو عينه عليها، وازاي تجهز للحرب من غير ما حد في العالم ياخد باله، ولا حتى الموساد اللي
ليه اقوى جهاز مخابراتي بلا بلا بلا. كان لازم تبان الصوره من بره ان مفيش اي حاجه بتحصل جوه، لا بالعكس، تكون البلد كانها مشغوله في الكوره، في الزراعه، في الفن والنكت اللي احنا شاطرين فيها، مشغولين في اي حاجه ما عدا الحرب. مصر كانت مستعده تعمل اي حاجه عشان تبين انها مش مستعده تحارب، وقد فعلت. الحيله الاولى سميتها زرعناها، تسميتنا الخاصه في البرنامج. ضباط من الجيش بتاعنا بيسافروا على المانيا وبريطانيا مش عشان يشتروا سلاح ابدا، دول بيشتروا مضخات ميه ومدافع ضغط عالي عادي. والسبب المعلن ايه؟ عندنا مشروع زراعه ل 900,000 فدان، والمضخات دي للري. طبعا اللي ما يعرفش يصدق طبعا، مضخات ري يبقى للري، لكن اللي يعرف عارف ان المدافع دي مش للزراعه، دي علشان نخرم بيها خط بارليف اللي قالوا ايه؟ انه لا يهزم، ونعدي الجنود بتاعتنا منه. ودي طبعا كانت خطه الرائد باقي زكي يوسف. المهم دي كانت البدايه والكذبه الاولى في مسلسل اغرب من الخيال. الحيله الثانيه كانت على الحدود. في الجبهه الدبابات المصريه بدات تتحرك، بس مش للهجوم، لا للتصليح. قال يعني نجيب الخريطه بقى. ورش التصليح الرئيسيه اللي بتبقى موجوده في الجيش اتنقلت للصفوف الاماميه قبل خط بارليف، والدبابات اتسقت لحد هناك بحجه انها بايظه ومحتاجه تتصلح، خصوصا بعد ما الخبراء الروس مشيوا. عارفين الخناقه ما بين السادات والروس. ساعتها اسرائيل افتكرت ايه؟ اننا مفلسين وما عندناش قطع غيار. لكن الحقيقه الجيش المصري كان بيمهد الارض وبيخبي الدبابات الحقيقيه جوه ماكيتات خشب ضخمه كانها حصان طروادة مصري فخر. لو مش عارف حكايه حصان طروادة وعاوزين نتكلم عنه اكتر اكتبوا لي في الكومنتات. انا عارفه انك ممكن تفكر ان ازاي يعني اسرائيل والموساد ما خدوش بالهم من كل الحاجات دي، ده انت نفسك وانا بحكي حسيت ان هي واضحه. بس الفكره ان اسرائيل ساعتها كانت مغروره، كانت شايفه نفسها فازت علينا في 48 وفي 67، شايفه نفسها فوق وكلنا شويه اوغاد ومش فاهمين حاجه. ساعات الغرور بيفشلنا، وهم نفسهم قالوا كده بعد كده. عشان كده الحلقه الجايه كلها عن رؤيتهم للحرب دي عشان نفهم المنتاليتي بتاعتهم كانت عامله ازاي، عقليتهم كانت عامله ازاي. تيجي الحيله الثالثه، المراكب الزرقاء، فاكرينها اللي شفناهم بيعدوا بيها القناه؟ جابوهم منين؟ عملوا فيهم ايه؟ وخبوهم ازاي؟ دي الحيله الثالثه. المراكب دي وصلت اسكندريه بسفن مدنيه عاديه جدا وقاموا رموها على الشط كانها حاجه مش مهمه اطلاقا لمده يومين. القوارب دي اتغطت بالتراب والناس افتكرت انها خرده اصلا، وبعد كده نصهم اتنقل لمنطقه صحراويه في حلوان والباقي اتهرب على الجبهه جوه ماكيتات الدبابات. يعني انت شايف دبابات من بره بس هي جواها قوارب زرقاء هنعدي بيها القناه. طبعا كل ده بيحصل بسريه تامه جوه البلد نفسها، يعني وزارات البلد مش عارفه اللي بيحصل، باقي اطراف الحكومه في البلد مش فاهمه ايه اللي بيحصل. وزير الطيران حس ان في حاجه غريبه كده فقلق، فقال ايه؟ يبعد الطيارات عن المطارات عشان تبقى في امان. لكن القياده كلمته وقالت له انت بتعمل ايه؟ رجع كل حاجه مكانها وكمل كانه يوم عادي. وزير البترول برضو حس بنفس الاحساس فطلب يقفل شعلات حقول البترول قبل الحرب، فجاله الرد يا عم خليها مولعه لحد اخر الحرب، لان ده لو كان حصل كان هيلفت النظر واحنا مش عايزين حد ياخد باله ان احنا هنحارب. وشعلات البترول فضلت منوره لحد ساعتين بالظبط قبل الحرب. تحب تسمع الحيله الرابعه عشان دي من مفضلاتي؟ في الجرايد لقينا وزير الدفاع المصري بيعلن انه هيقابل وزير الدفاع الروماني يوم 8 اكتوبر. 8 اكتوبر رومانيا وقتها كانت بتحاول تلعب دور وسيط بين مصر واسرائيل. فالخبر ده بيقول ايه؟ بيقول ان احنا مش ناويين نحارب ولا حاجه، ده احنا لسه بنحاول نتناقش ونتكلم يمكن نوصل لحاجه. واسرائيل المغروره بلعت الطعم. اسمع الطعم الاجمد بقى، ودي تبقى الحيله الخامسه. مدمرات بحريه مصريه رايحه على باكستان. ليه؟ بيقولوا الهدف المعلن عمرة. حتى طاقم المدمرات البحريه نفسه فاكر انه رايح يعمل عمرة عادي، لكن كان معاهم ظرف مكتوب عليه ايه؟ سري للغايه، يفتح يوم 6 اكتوبر صباحا. كله متخطط. لما فتحوه بقى وهم في وسط البحر كانت المهمه واضحه. اقفلوا باب المندب، اقطعوا الملاحه عن اسرائيل، خليهم يعيشوا الحرب وما يقدروش يهربوا منها. الحيله السادسه بقى تسبق كل الحيل اللي فاتت. قبل الحرب بشهر الطيارات المصريه كانت بتطلع كتير، تدريبات متكرره وروتينيه. في الاول اسرائيل كل ما تشوف الطيارات المصريه تطلع طياراتها، كل ما تشوف الطيارات المصريه تطلع طياراتها، تكتشف انه مش هجوم فتنزلهم تاني. يوم 5 اكتوبر الطيارات طلعت، اسرائيل قالت ايه؟ اهو تدريب كالعاده، خصوصا ان قائد سلاح الجو محمد حسني مبارك فين؟ في ليبيا. برضه دي كانت خدعه 7، لو هيحاربوا اكيد قائد السلاح موجود. يوم 6 اكتوبر حصل نفس الكلام، واسرائيل برضه كانت فاكره تدريب، لكن المره دي ما كانتش تدريب، دي كانت الضربه الجويه الاولى اللي بدات الحرب بصدمه عطلت تفكير الاسرائيليين اصلا. كل ده حصل قبل اول رصاصه، وكل ده حصل من غير ما اسرائيل تحس ومن غير ما اقوى جهاز مخابرات ياخد باله. والسؤال اللي بيخليني اشعر كده، ماذا لو اتكشف اي جزء من الخطه دي؟ ماذا لو صدفه واحده خلتهم يشوفوا؟ هل كنا هنعرف نعدي ولا الخطه كلها كانت هتنهار؟ بس في كل الاحوال ده ما حصلش. الحرب دي اسطوره مهم ان احنا ما ننساهاش. فاكتب كده في الكومنت انا من جيل اللي مش ناسي الاسطوره، عشان احنا مش عايزين ننسى. نسياننا نجاح ليهم. ماذا لو ضربناهم في يوم
كان ممكن تبدأ في مايو أو في أغسطس أو حتى تتأجل لحد نهاية السنة، ما السنة تأجلها سنتين أصلا. لكن في النهاية الحرب بدأت في يوم محدش متوقعه، يوم كان العدو نايم مش بس جسديا لكن ذهنيا وروحيا واستراتيجيا. 6 أكتوبر 1973 الساعة 2 الظهر 10 رمضان، في اليوم اللي بيصوم فيه اليهود وبيفصلوا عن العالم تماما عشان يغفروا فيه ذنوبهم، مصر كانت بتحاسبهم على ذنوبهم كلها مرة واحدة. القرار ما كانش صدفة ولا مغامرة، ده كان جزء من أكبر خطة نفسية في التاريخ العسكري الحديث. بعد أن أفقدت العدو توازنه في 6 ساعات. لحد يوم 5 أكتوبر العساكر المصريين نفسهم ما كانوش عارفين ان هم هيحاربوا، لان عنصر المفاجأة كان اهم عنصر وحيلة في الحرب، وساعة الصفر كانت سر محدش عارفه، اتقال بس قبلها ب6 ساعات. ليه؟ عشان المفاجأة تبقى صدمة حقيقية مش مجرد توقيت غريب. واللي بيأكد ده مش احنا، لا، ده جولدا مائير بذات نفسها، رئيسة وزراء إسرائيل في وقت الحرب، اللي كتبت: كنا نقاسي من انهيار نفسي عميق، لم تكن الصدمة في الطريقة التي بدأت بها الحرب فقط، ولكنها كانت في حقيقة أن معظم تقديراتنا الأساسية ثبت خطأها، فقد كان الاحتمال في أكتوبر ضئيلا جدا. دي شهادة العدو، لأن الحرب اللي احنا خضناها ما كانتش بس حرب بالسلاح، دي كانت حرب على الوعي. في 67 خسرنا الأرض، بس خسرنا كمان معاها الثقة. العدو كان فاكر ان الهزيمة دي زرعت جوانا الخوف وان الجيش المصري مش هيقدر يرفع راسه تاني، واحنا الصراحة صدرنا له الصورة دي قوي يعني، لكن من جوه كنا بنزرع سلاح تاني، مش في المعسكرات، لا، لكن في العقل، مش في المصانع، لكن في الوعي. ولما جه وقت الجد عدينا القناة وعدينا الخوف. أول جندي مصري نزل مية القناة ما كانش بس بيعدي من ضفة لضفة، ده كان بيعدي من فكرة لفعل، من نكسة لانتصار، من المستحيل للممكن. وده هو الانتصار الحقيقي، إنك تكسر الفكرة قبل ما تكسر العدو. لكن السؤال اللي لازم نقف عنده النهاردة: هل الحرب خلصت لما أخدنا أرضنا ولا لسه مستمرة حوالينا بأشكال تانية؟ زمان العدو لعب على وعينا، زرع الهزيمة في قلبنا قبل ما يحط رجله عليها، والنهاردة لسه بيحاول يلعب نفس اللعبة بس بأدوات مختلفة. فهل احنا مستعدين كلنا من المحيط للخليج، من كل بلاد الوطن العربي، لو شايف ان الحرب النفسية عمرها ما خلصت، ولو مؤمن ان الوعي هو السلاح اللي مش بيصدي؟ اكتب لنا في التعليقات: هل انت مستعد للحرب اللي ما خلصتش؟